حبايب القلب، بيسعد لي صباحكم، صباح الصناعية. هلا يا شريك. هلا يا حب. الحمد لله عدت على خير. اي والله الحمد الحمد لله على كل شيء. يا جماعة اليوم رح ينزل آخر فيديو أنا ومريم، وبنفس الفيديو هذا رح تعرفوا شو صار معي بالحادث، وشو كيف صار الحادث وكل شيء موجود بهذا الفيديو. مشان هيك مع الأسف هذا آخر فيديو بيني وبين مريم. اليوم رح ينزل على قناتي، خليكم جاهزين على الساعة 7، رح احط لكم هون جرس فعلوه. بحبكم. او على الساعة 4 حنشوفكم. بدي اتشكر كل حدا بعت لي message، كل حدا بعت لي رسالة، كل حدا بعت لي كلمة منيحة. من امبارح لليوم وصلني 4000 رسالة. شكرا شكرا والله انكم عيلتي واهلي، وهذا خوفكم علي ووقوفكم معي بسوى عندي الدنيا كلياتها والله العظيم. اقسم بربي كنت مخنوق كثير كثير كثير، لما شفت رسائل الناس الطيبة كثير صرت مبسوط. على كل حال يا جماعة رح انشر الفيديو اليوم الساعة 4 بعد ساعتين، فعلوا الجرس من هون. بحبكم وشوفوه، بحبكم.